الراجل اللي مقطع عليه. مع الاسف انا ما كنتش عمرني ما شفتو، ما عمرني ما شفتو. كيقول لي واحد السيد اسمه، ولكن ما عمرني ما شفتو. انا ملي شفتو اجهشت بالبكاء، وقلت انا لا اصلح ان اكون على راس الجماعة اذا كان هذا السيد بحال هكا والضوء مقطع عليه 5 سنين، وانا ما في خباريش. في خباري الضوء تقطع عليه وانا يسحب لي غير هذه شهرين ولا 3 شهور ولا شي حاجة. والله ما في خباري وعمري ما شفتو كي داير. ملي شفت الفيديو تاثرت بواحد الشكل كبير، تاثرت بواحد الشكل كبير. انسان معاق جا في الدخلة ديال في المسلك ديال الكريان، كيقول هو حسب التصريح ديالو بان الكاميوات قطعوا ليه الضوء على وحده الليل. واش كاين شي كاميوات على وحده الليل؟ الكاميو راه في cahier de charges كيخصو يوقف مع 7 العشية ولا 5 العشية نهار السبت، والحد ممنوع الخدمة. كاين شي كاميو كيدوز مع وحده الليل وتقطع ليه الضوء وبقاو الخيوط الى الان مقطعين. الى الان اللي بغى يمشي يشوفهم راه يشوفهم مقطعين دوك الخيوط لدابا، ولدابا هو كيضوي بالشمع. وعندنا شكاية ديالو، وانا ما الحقيقة ربما تقصير مني، انا شفت شكاية ما يمكن ما قريتهاش مزيان، ولكن شفت الفيديو تاثرت بواحد الشكل كبير، اثر عليا بواحد الشكل كبير بزاف. كيفاش انت عندك la carrière، tu exploites des milliers de tonnes، tu en tires bénéfice بمئات الملايين. واحد السيد معاق ما عندوش، فقير، تقطع ليه الكاميو الضو، جا في الطريق ديال ال carrière وما ترجعش ليه الضو. شحال ça va coûter، شحال هاد الضو، شحال هاد الضو. وانا خدت على العاتق ديالي هذاك السيد غندخل ليه الضو، ما يمكنش يبقى بحال هكاك. حالة نادرة، نادرة هاد الحالة، واخا يكون الإنسان ما عرف شنو. فينا هي الوطنية، فينا هي الشركة المواطنة، فينا هي لا قال لك l'ONE. جبدناها مع اللجنة، l'ONE هي اللي خاصها تصاوب، هي اللي تصاوب ماشي أنا. حنا فين ما دوينا دائما لا باش les responsabilités، عدم تحمل المسؤولية. ما تنساوش تزورونا على الصفحة الرسمية وتضغطوا على subscribe باش توصلوا بكل جديد.